معنا سي 50 2022 ياك، شهر 4 2022. صايبوا معاه. صافي هانتوما هادي ب 7000 درهم ياك. 6000 ريال تحيد من هذا الموطور. ارخص موطور، ارخص طونطرو مزيانه في السوق هادشي. ياك تبارك الله. تما مزيان ياك. اي الدراوش. ياك. الشينوا ديال الدراوش. شنو هو ديال الدراوش؟ الا بغيتي شي حاجة مليحة سير الاس 10 طيما. الهوندا. خرج الريال. هادشي ديال الدراوش. ماشي ديال الدراوش معقولة. ترزق الله داكشي كاين. ولات واحد. السلام عليكم الاخوان. السلام عليكم الاخوان، كي دايرين؟ بخير، لاباس عليكم؟ يوم جديد الاخوان في سوق الماطر كما كتشوفوا معنا. غنوريكم الاثمنه، غنوريكم كل حاجة كما عودناكم. المهم الاخوان نعطيكم واحد ثلاثة الحوايج غتعرفوا كيفاش تقلبوا الموطور. اول حاجة الاخوان باش ما تصيدوش الموطور ملي تبغيو تشريوه، باش تعرفوا ما ديرش كسيده من قدام، كتسيل الموطور كتكون راكب عليه فهمتيني، مديماري غادي به وكتطلق يدك. ملي كتطلق يدك الموطور كيبقى غادي فهمتيني نيشان، بدا كيميل الجهة اليمين ولا اليسار عرفوا راه مضروب فهمتي، فايت ديال كسيده ومدريسي، ولكن مدريسات ما كيكونش بحال la maison. ثاني حاجة الاخوان بالنسبة للنوامر، خاص تشوف النوامر مش original كما كيكونوا ديال la maison ولا كيكونوا مضروبين بواحد بحال شي بيكا كتضرب بك النوامر، كيكون داكشي مفروش فهمتوني الخوت. المهم هاد جوج العيبات هادو كما قلت لكم. ثالث حاجة كتشوف الموطور واش مضروب من الجنب، من الجنب اليسار ولا اليمني. كيفاش غتعرف؟ غنمشي للور ديال الموطور مثلا ملي يكون غادي الموطور كيبان لك الموطور بحال مفتول، كتبان لك الرويضه القداميه كاحزه على الرويضه اللورينيه. هاد من النظر اللور ملي كتشوف الموطور من اللور كيبان لك بحال هكا، كتكون مثلا غادي الموطور باللور او الموطور غادي كيبان لك الرويضه اللورانيه ماشي مقاده مع القداميه. هو الاخوان نتمنى هاد النصائح تكون فاتكم. الا كنت غلطت في شي حاجة صحوا ليا وبارطاج الفيديو مع الاخوان. تبارك الله عليكم، الله يسخر الامور، الله يسخر الامور تبارك الله عليكم. الاخوان كما كتشوفوا معنا stand تبارك الله دوفار، اللهم بارك. هذا شنو الموديل اخويا؟ 2015. هذا 2015 كما كتشوفوا معنا. المهم الصباغه الاولى كما قلت لكم العزيز ياك. الصباغه الاولى تبارك الله. عمرها معاوية. ها انتم الاخوان جوينطات نقيين تبارك الله الابيض. ها الصباغه ديالو كي دايرة. المهم ما كان لا ضرب وجرح لا والو العزيز. ها في الاخر حيدات لي. ها الموطور من الجنب ديالو. المهم اخو العزيز ما كاين لا ضرب وحده لا والو. هاي بنادم يجي وركب. بياسه نقية. هذاك الشيء ها انتم تبارك الله. الصباغه الاولى تبارك الله. المهم كنتو خدام اخو العزيز كلشي تبارك الله خدام. الجنيب الاخر ها انتم الاخوان شويت مثلا تبارك الله. هذا بشحال كيبقى اخو العزيز قلتي؟ هذا 8000 درهم ولا هذا 8000 درهم الاخوان. الموديل قلتي 2015. 2015 الاخوان، groupe فيه عادي في standard ياك standard تبارك الله. بنادم يجي وركب تقدر ديماري ها ديماري. سمعوا الصويت ديالو. ها انتم تبارك الله السطار خدامه تبارك الله ياك والعز. تبارك الله كلاكسون سينيالات. ها خدام تبارك الله. المهم بنادم يجي وركب نبغى الصلاح ان شاء الله. المهم مرحبا الف مرحبا اخوان. انتم كما كتشوفوا معنا هادو الميطرات ديال الصالحي تبارك الله. انتم الصاني تبارك الله. شنو الموديل اخو الصالحي هادي؟ 22 اخي الكريم. 22 اخو العزيز ياك. تبارك الله نلقى اخو العزيز ياك. شوف عينيك اخويا. انتم تبارك الله. ياخذ شي موطور. يجيب معاه شي حريفي. الا ما كانش الشيخ. هذاك الشيء كاين. قلب راسك. بنادم قلب قلب. كاين الشيخ قلب. سلكاتك السلعة توكل على الله. ما سلكاتكش كاين الثمن ديال السلعة ناقصه وكاين الثمن معقول. السلعة مليحة الثمن ديالها الثمن ديالك وحاجه بثمن. هذه راه السلعة نقية اللهم كنقولوا 190. 190000. هذه 22 شهر اش اخويا؟ هذه والله ما عرفت ورقة بيضاء. ورقة بيضاء ورقة بيضاء. وبالنسبة لل préparé ولا standard؟ هذه préparé. préparé 110. بقى اللهم بارك. شوف البياس تبارك الله. انا خارجه من la maison. تبارك الله نقية هذه. شي واحد مهلي صراحة اللي كانت عندي. كان مهلي. شوف بلاكه باقا كتبريك دور. صور بلاكه ماشي مشكل. تصور كلشي تما السفارة. معقول. الناس ما غاديش تحايل. هذاك الشيء كان خايب. قال كلشي راه مقيد. ياك خايب. سفرتي مقيد، درتي الخير مقيد. هذاك الشيء كان خايب. الله يسمح لي. بالنسبة اخو العزيز هاد الفيس هادي؟ هذا 2020 اخويا. 2020 شهر اش؟ درتي بلاصة. دخل السلعة. تبارك الله اخويا. يا السلعة يلاه داخله يا اخوان. اجي اجي وهي. دخل دخل. تبارك الله. اواخر اخو العزيز ياك. الى الاواخر. اوكي انتم ندوزو بعدا لهاد الفيس هادي. يجي الفيس. هذاك الشيء. شحال الثمن ديال اخويا العزيز هادي؟ 150000. نقاط. اشنو الموديل؟ هادي 2020. 2020. 2020. Préparée standard. هذه préparée. Préparée تبارك. وريهم البياس، وريهم البياس، الله مبارك. ها انتم تبارك الله، اواخر اخويا العزيز، ياك؟ هو اخر. تبارك الله. ديال هاد اللحية. البياس. هاي الدراوش. ياك. الشينوا ديال الدراوش. شنو هو ديال الدراوش؟ الا بغيتي شي حاجة مليحة سير الاس 10 طيما. الهوندا. خرج الريال. داكشي. ديال الدراوش. ماشي ديال الدراوش، معقوله، ترزق الله داكشي كاين. ولات واحد الظاهرة دابا، بنادم ولا بقى تيحشم، بقى تيحترم. ياك. راه الله يسر. انا الاخ محمد. كتهلاو في راسنا. هذاك الشيء كاين. هذه 21 هذه. ها؟ 2021. هذه 2021 تبارك الله. اش من موديل اخويا؟ 21. Préparée standard. Préparée. طم النمرة الصاحب. ضروري ناخذ النمرة وناخذ كل شيء. النمرة ولا خصها شي لعيبة مرحبا. ها انتم تبارك الله. هذه شحال الثمن ديالها؟ اللي باغي يبيع مرحبا. مرحبا بالجميع. اللي باغي يشري مرحبا. داكشي. اللي كان شي سليعه مرحبا. صافي، اللي بغى يبيع حتى هو يتواصل معكم. اللي بغى يبيع، اللي بغى يشري، اللي بغى يبيع، اللي بغى يشري. بياسه. ماشي مشكل. تقلبوا ليه. اللي بغى يقاد الموطور حتى هو كنديرو. صافي. هذا بشحال اخو العزيز الثمن ديالو هذا؟ 140. 140,000. 140. صوب شوية ولا الاخر؟ صايبوا معاه. صافي، ها انتم هذه 7000 درهم ياك؟ 6000 ريال تحيد من هذا الموطور. ارخص موطور، ارخص موطور هو مزيانه في السوق. ياك تبارك الله. ثمن مزيان ياك. هذه 6700. و700. هذه 6700 درهم الاخوان، اللي بغى راه مرحبا. كان شي وجيه زوين. تعاون معاه. ما تعرف شنو كاين. داكشي. كاين شي واحد يعطيك ثمن، كاين شي واحد يخرج يقول معاك هضره زوينة وهادي. كتولي ناقص كثر. قال لا علاش. ارزاق بيدي. ارزاق بيدي معقولة. 140. البيع ديالو هو 140. هادشي اللي عطا الله. هذاك الشيء كنخرج. هذه بشحال كتبقى؟ مليون. مليون هذه. هذا هو. هذه مليون الاخوان كما كتشوف معنا الموتور. المهم هذا 2023 بلا ما نسولو على الريفيرو 33. هذه راه ماط كما كتشوف معنا. المهم حلوده شوية من هنا صافي. هاد الحريدات هادو. كلشي باين، كلشي واضح. داكشي كاين. ترش واحد الرشيشه هنا. باقا بال contact ديال هاد النساء. Contact، كلشي فيه ال contact. باغي شي موتور. هذه بشحال مليون اخو العزيز؟ اش من فالملكيه فكلشي ولا باقا؟ يلا باقي ورقة بيضاء. باقا ورقة بيضاء. يلا خارجه دابا في 3 شهور. دابا خارجه في 3 شهور. شوف معانا سي 50 2022 ياك؟ شهر 4 2022 شهر 4 معانا. كيف باقي خارج ولا اخو العزيز؟ انتم راه كلشي خارج كما كتشوفوا معايا. موطور تبارك الله باقي نقي. هذه كتبقى ب 7500 درهم كما كتشوف معانا. ها الموطور الاخوان، اللهم بارك، اللي بغى راه مرحبا. هذه راه 110 الاخوان، 110 تبارك الله، اللهم بارك. ها انتم الاخوان 103 l'ancienne تبارك الله. البلاكه ما شدات. هذه l'ancienne تبارك الله، هذه l'ancienne 1989. ها انتم الموطور تبارك الله. هذه راه ب 46000 الاخوان، اللي بغى راه مرحبا. اللي كاين بلاكه راه خارجين. المهم الموطور كما كتشوف معايا، هاد السيرة اللي فيه كاربيراتور واش بانت لكم ولا لا. المهم الرويد ديالو كي دايرين، نواش باقي نقيين. الصباغه الاولى هذه اخويا، الا كاين الصباغه الاولى. الصباغه ديالو. هاد الرويد هادو d'origine بحال كيقولوا. D'origine كيصبغوهم غير mat. صبغوا mat. صافي الله يسخر الامور. 46 هو البيع وكما تقال. قادو ماشي. صافي قادوا معاكم الاخوان، الله يسخر تبارك الله. الاخوان كما كتشوفوا معايا 103 موديل 98. الصباغه الاولى اخويا العزيز ياك؟ هذه الصباغه الاولى ديالها كما كتشوف معنا. هذا الموطور السلالة العادية اخو العزيز، السلالة العادية، السلالة العادية standard. المهم الاخوان كلشي standard الخوت، micro plaque خارجين لها كلشي. انتم راه كلشي مريقل. الثمن فين نتاوي شوية 46 40000 هو البيع الاخوان. اخوان 33 كما كتشوفوا معايا موديل 23. باليزه ديالها كلشي داخل، coussin مقسوم. هانتوما دار الرقعة ديالو كي داير، تا واحد الضريبة هانيه فيها صوب. 23 اخويا شهراش 22 22 شهراش خويا العزيز 10 يعني شهر 10 الاخوان. 110 انا صورناها. هذه خويا العزيز ال pare-brise ديالها. ال pare-brise. ال pare-brise الاخوان، ومع الشكاكره ديالها ديال الجنب بيكانت هي d'origine. ديال الموطور. هذا كيف 9000 ياك؟ 9000 درهم. 9000 قابل للنقاش شويه. المهم هذه قابله للنقاش الاخوان، اللي بغى راه مرحبا. ال plaque والميكي خارجين ياك؟ كلشي عندك، كلشي خارج. اللي بغى راه مرحبا الاخوان. كما كتشوف معنا سي 50 2022 شهر 12، كما كتشوف معنا تبارك الله. ها هي بني عموريه تبارك الله، هذه البوليز هذه بالساروت ديالها، كما كتشوف معنا. الموتور باقي نقي تبارك الله. ميكي plaque كلشي خارج ياك؟ ميكي بلاكه. باقي خارجه. باقي خارجه. ميكي باقي ما خارج. موتور 110 خويا العزيز ياك؟ كلشي طويل. هانتوما راه كلشي طويل. 110. 110 تبارك الله. الماكينة ناضيه، كلشي ناضي خويا العزيز. جي وركب بنادم ياك، بنادم يجي وركب ياك خويا العزيز. هذه عندك الساروت ديالها كلشي ما هي. هانتوما راه السير ديالها. تشوف هادشي. تبارك الله. الباليزه كما كتشوفوا معنا، اللي فرق فاك ديال المسائل ديالك. ورقاش. ورقات. ها هو. وكبير. الجويد ديال التليفون مشارجه. معلم ديال ال charge او forme ديال سيجار. ال charge. frein disque. frein disque تبارك الله. لور. frein لور disque تبارك الله. يا صراحة هو خير ياك. وقلت تقريبا 2023، قلت 23 هذه تقريبا. وهذه الثمن شحال تبقى اخويا العزيز؟ كنقول فيها 170. 170، 7000 درهم. والاخر شحال تقريبا؟ 170. 170 والاخر. هانتوما 170، اللي بغى راه مرحبا. داكشي اللي كاين اخويا صافي. بياسه تبارك الله راه نقية، التهلط تبارك الله، داكشي الله يحفظك. تمام، جينا عند خويا انس عبد الرحيم. كي خويا هاني؟ بياسه البيع اخويا العزيز ياك؟ تبارك الله. هانتوما 33، اش الموديل هذا اخويا العزيز؟ 2021. 2021 تبارك الله. شهراش؟ شهر واحد. شهر واحد. Préparé standard؟ لا، préparé 110. تبارك الله. هانتوما الاخوان الموتور كيبان لكم بقيت تبارك الله، ما كاين لا ضرب واحد الجرح لا والو. لا، ما كاين والو. شحال تقول فيها؟ هانتوما الاخوان شوفوا معايا هانتوما خاصنا ميكي plaque خارج ولا خويا ياك؟ كلشي خارج، كلشي 110 ياك؟ بيضة طويلة ولا ما عرفتيش. المهم هذا الاخوان اللي بغا راه مرحبا. المهم راه ميكي خارجه، كلشي خارج. المهم انا نجي وركب ياك خويا العزيز؟ صافي تعطيني. خويا كما كتشوف معنا السي 50 مشرمله 2018، كما كتشوف معنا الموتور الجنيب ديالو تا هو، الجنب الاخر ال compteur ضاربه 54000. هذا standard الاخوان. هذا خوت دايرة شحال تقريبا؟ 130000 والاخر قال لي مولاها. شوف معاك. المهم الاخوان هذا الموتور ها بقى يدخل. ركب ورايا تشوف. هذاك الشيء لازم يجي سيو شوف الحقيقة. ها انتم الاخوان اللي بغا راه مرحبا ياك. لا داك الشيء standard ما كاينش يدوم معاك. المهم الاخوان اللي بغى يخدم بها ولا شي حاجة راه مرحبا. الموتور ما يسخن الامر. انتم 22، 22 خويا شحال؟ شهر؟ شهر 9. شهر 9 ضرب عام تبارك الله. 22 شهر 9 préparé standard. Standard باقي نقي. هذا standard هذا الموتور، هذا موتور تبارك الله باقي نقي. Pare-brise ديالو هانتوما الاخوان كما تشوفوا معانا، pare-brise كلشي اللهم بارك. Standard. الثمن خويا العزيز، الثمن؟ ثمن اخويا 190. 190، 9500. هذه 9500 الاخوان اللي بغاها مرحبا. المهم الموتور تبارك الله ناضي بقى تبارك الله، اللي بغاها راه مرحبا. اخوان انتم كما كتشوفوا معنا الفيس تبارك الله. موديل خويا شهر شهر 21 شهر 7 كما كتشوفوا معنا لي 110 تبارك الله. موتور تبارك الله نقي 16 منات ديالو pare-brise كما كتشوفوا معنا نقاش تبارك الله الشاك ما هي. المهم الموتور باقي نقي تبارك الله الاخوان اللهم بارك. اللي بغا راه مرحبا. هاد الثمن اخويا فكرني بالثمن شحال ديال الفا؟ 190 اخويا. 190 قابل للنقاش ولا مرحبا؟ هانتوما الاخوان قابل للنقاش الثمن، اللي بغا راه مرحبا. المهم الموتور راه مهلي تبارك الله، اللي بغا الله يسخر الامور.